السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى بركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة البينة بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين المتقين حتى يوم البينة رسول من الله يدلس فمتهر فيها كتب قيمة وما تفرق الذي أود الكتاب وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ هُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَالْمُشْرِكِينَ فِي نَارِ جَهَنَّمَ لهم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بدا رضي الله عنهم لیکالمن <سؤال> حسيه ربك السلام عليكم ورحمه الله تعالى بركات